السلام عليكم ورحمة الله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير ان شاء الله. الوصفه اللي غنشارك معكم اليوم ميني باغيت معمر بلي زيبينار وكبده ديال الدجاج، الحشوه اللي غنيه بالفيتامينات وغنيه بزاف ديال الحوايج اللي غادي يعجبكم ان شاء الله. ندوزو المقادير وطريقه التحضير. المقادير اللي غنحتاجو اليوم ان شاء الله في هذه الوصفه اللي هي غنيه بالفيتامينات وبزاف ديال الحاجات، غنحتاجو ان شاء الله. هنا عندي السبانخ، كيف كتعرفوا ان السبانخ فيه بزاف ديال الالياف الغذائيه وكيصحح النظر، هذا غير كمعلومه. وهنا عندي كبده ديال الدجاج، فلفله حمراء مقطعه شرائح طوال، بصله مشلله. وبالنسبه للميني باغيت ان شاء الله من بعد ما نطيبوا الوصفه الاولى عاد ان شاء الله ندوزو للعجين ان شاء الله. غنبداو في طريقه التحضير. بسم الله. غندير هنا عندي زيت مخلطه ما بين زيت نباتيه وزيت العود، غندير عليها بصله تشحر. بسم الله. غنشحر البصله مع الزيت، نزيد عليها واحد شويه الملح. بالنسبه للكبده انا هنايا شحرتها من قبل، داكشي علاش ما ذكرتش لكم التوابل. شحرتها مع البزاز، الزنجبير ودكيت الثومه مع المصير ومع القزبور، ديتهم في المعلاز كتشمولا الدجاج الكبده ديال الدجاج، وبدات ليا التحميره وبزار وسكنجبير وخرقوم. هادو هما التوابل اللي شرمت بهم الكبده من قبل باش تاخذ ليا ديك الثوموله. هنايا غنخلي البصله تتشحر، عاد غنزيد عليها الفلفل. من بعد ما تشحرت ليا البصله كيف كتشوفوا تشحرت مع الزبيده مع شويه الملح، غنزيد عليها فلفله حمراء. الفلفله حمراء كتواسى مع الكبده ديال الدجاج، داكشي علاش قلت انني ندخلها في هذه الوصفه. وكيف كنعرفوا ان هنايا ما عندناش بزاف ديال الالوان، باش غنخلطوا الفلفله حمراء غيعطينا اللون ابيض ديال البصله ولون احمر. والسبانخ كنصحكم بزاف بهاد السبانخ، بالاخص في هاد الوقيته في العام ما كتكونش البقوله، ما كتكونش الرجله، من الاحسن دخلوها في الوصفات ديالنا، غير نخدموه مزيان راه كيجي المذاق ديالو زوين. دابا غنزيد الكبده كيف كتشوفوا انا شرميتها من قبل باش تشرب دوك التوابل. احسن من اننا نديرو التوابل مع البصله، غنخليها تقلى ليا مع الفلفله ومع البصله كتبان ليا تشدات، عاد غنزيد عليها السبانخ ونخليهم يطيبوا. السبانخ راه دغيا كيطيب، وانا ما اصلا ما غاديش نطيبو بزاف، غير انه يبان ليا صح فغنطفي عليه. هنا غنزيد، واخا بان لكم الكميه كثيره ولكن هو راه غير كيطيب، كيولي واحد الكميه اللي قليله. كتلاحظوا انا خديته طري، الاحسن تاخذوا شويه كجديد وطري. انا غنخليه هكا وغنغطي عليه باش يرجع ليه الصهد ديال العافيه، ومن بعد نرجع لكم. من بعد ما طاح ليا السبانخ وتشحر كلشي مع بعضياته، انا غنطفي عليه وغنخليه يبرد. ضروري هذه الحشوه كما العاده انها تبرد. وغندوزو ان شاء الله لطريقه تحضير ميني باغيت. المقادير اللي غنحتاجو في العجين ديال الميني باغيت: غنحتاجو ماء دافي، وغنحتاجو معلقه كبيره خميره، معلقه صغيره ملح، معلقه صغيره سكر سنيده، معلقه ديال بودره كريم باتيسير، واحد البيضه والدكي. انا من بعد ان شاء الله نقول لكم شحال غادي ياخذ ليا هذا العجين. وكاس نص كاس
نخلط ما بين الزيت العاديه والزبده، وغندوزو ان شاء الله لطريقه التحضير. بسم الله. غندير هنايا تقريبا 3 الكيسان ديال الماء، وغندير عليهم معلقه كبيره ديال الخميره. انا درت معلقه كبيره ديال الخميره حيت ما غاديش ندير معلقه، ما غاديش ندير الخميره ديال الحلوى. غندير هاد المعلقه ديال البودره ديال كريم باتيسير. هاد البودره هادي كتجي زوينه مع العجائن او مع الحلوى كما قلت لكم واحد المره، كتعطيه واحد المذاق زوين. الحلويات او المعجنات بحال هكا كتجيبهم الشاش والخليط ديالي بحال هكا. غنغطيه بحال هكا بإشكال، غنغطيه هذا البلاستيك الغذائي وغنخليه واحد المده ديال 5 دقائق. ضروري ان الخميره تفعل ليا مع هذا الماء مع هاد المكونات اللي درت. عاد ان شاء الله غنزيدو المكونات اللي بقاو لينا. من بعد ما خليت العجين كما قلت لكم 5 دقائق، هانتوما كيف كتشوفوا هي الخميره تفاعلات ليا. ضروري هاد المرحله غندير عليها هاد الياغورت. الا ما بغيتوش ديروا هاد الياغورت ديروا كاس ديال الحليب. غندير الزيت مع الزبده، وغندير الابيض ديال البيضه. انا الاصفر حيدته حيت غندهن به الخليط، غندهن به عفوا ميني باكيت ديالي فاش نبغي ندخلهم للفران. غندير الكاس الاول. بالنسبه لهذه الدقيق انا خلطت ما بين الفوز والفينو، نخلط ما بين الفوز والفينو. عندي الكاس الاول باش نعطيكم بالضبط شحال من كاس غتاخذ ليا هاد العجينه. هذا الكاس الثاني، غنزيد الكاس الثالث ونحرك ونشوف واش غيكفيوني ولا غنزيد. بالنسبه للناس اللي كيبغيو القياس هكا بلا بار، انا غنزيد عندنا 3 الكيسان. غنحرك وغنزيد مازال الدقيق، وغنوريكم ان شاء الله شحال من كاس خدات ليا والقوام اللي يكون عليه العجين. من بعد ما تجمعات ليا العجين ديالي، انا كما قلت لكم خدات ليا 6 الكيسان كبار ديال كاس العنبه. وبالنسبه للدقيق انا اللي عندي ما كيشربش بزاف، نتوما كونوا على بال على حساب النوعيه ديال الدقيق. الا كان كيشرب نتوما كتخدموا وكتشوفوا. اللي اهم انها يجي القوام ديالها هكا، ما تكونش قاصحه وما تكونش جاريه. من بعد ما نحصلوا على هذا القوام كندلكوها واحد شوي، كنخدموها كندلكوها واحد شويه هكا. ومن بعد هاد ان شاء الله غنقطعوها كبيرات اللي غنشكلوا منهم باكيطات صغار باش نعمروا فيهم داك الحشو اللي خليته تبرد. خدا الوقت الكافي ديالو تبرد ليا باش ما يبداش يقطع في العجين. دابا غنقطع كبيرات صغار. ما كندهن يديا بشويه ديال الزيت باش ما تلصقش ليا في يديا، وباش العجينه ما تكونش لينا ديك القشره من الفوق. غنكمل كاع الكميه اللي عندي ان شاء الله ونوريكم كيفاش غنخدموا فيهم الحشو من الوسط. من بعد ما شكلت كاع الكرات اللي لاحظتوا معايا، كنهز الكره. انا درت وحده، هذه الكره الثانيه كنبسطها هكا بالديال وكندير شويه ديال التحمير باش ما تلصقش فيا وسط العمل وصافي. هو راه اصلا ما كيلصقش بزاف. كنسرح الجوانب كنشكلها على شكل دائره بحال هكا. هنايا انا عندي الفرماج موتزاريلا، تقدروا تستعملوا معاه اي فرماج متوفر عندكم. كنبسطها هكا، كناخذ الحشو كنشكلو بحال هكا في الوسط
انا درتهم كبار، يمكن لكم ديروهم صغار على هكا، يمكن لكم ديروا كبار على هكا. غنبدا من الجانب وانا كنقرب هكا، كنقرص وكنجمع. ضروري انكم تقرصوها مزيان باش ما تحلش لكم. نجمع كاع الجوانب ونبسطها، نقلبها على هكا وندير ليها هذا الشكل باش تاخذ لينا شكل طولي على شكل ميني باغيت صغيره. ونحطها في اللاطه ديال الفران وغنشوف معكم الاخرى. غنبسط. انتما العجين ماشي كيلصق، ولكن من الاحسن غير باش نتفاداو انه يلصق لنا في سطح العمل. داكشي علاش كندير واحد شويه ديال الكتوش يدي باش ما يشربش لكم دوك الزبده ودوك الضانون ودوك الحاجات اللي درت لكم باش يجيكم ملي باكي ديالكم. غندير الحشو وغندير عليها الفرماج. هاد الفرماج الا عندكم الا ما عندكم تقدروا تستغناو عليه، يقدر حتى تستعملوا الفرماج المثلث حتى هو كيجي زوين. هانتوما الطريقه كنديروا هكا. وبالنسبه للمده ديال الاختمار صافي انا غير كنكملهم، كندهنهم كندخلهم الفران مباشره، ما كنخليهمش يزيدوا يخمروا حيت الاختمار الاول كيكفي. وهكا كيكون الشكل ديال ميني باكيت ديالنا. انا نبقى نكمل ان شاء الله الكميه كاع اللي عندي ونرجع لكم. هنايا خلطت اصفر بيضه مع شويه الحليب مع شويه القرفه مع شويه قهوه سريعه الذوبان. يقدر ديروا قرفه الا ما عندكمش القهوه. حتى النسبه ديالها كتوازن مع اصفر البيض. وغندهن كاع هاد البيضات ديالي من الجوانب هكا ندهنهم مزيان وغنرش عليهم. حاول تدهنوهم هكا في الاخر فوق الجوانب. وهنايا راه انا درت الفران يسخن كيلاحظوا كيتخلط مزيان في الاول. انا ما احتاجيتش في هذه المرحله او في المرحله اللي قبل منها انها تخلط. هادي كاع جهزتهم. اصفر البيض اللي لكم غندير عليه واحد شويه الزبده هكا من الفوق باش يكون الشكل ديالهم زوين. نتوما الا ما بغيتوش انكم تزيدوا تقدروا تكتبوا بهم ولا عادي هكا. ان شاء الله غنخلطوهم بالفران من بعد ما يطيبوا ان شاء الله نتلاقاو. هذه هي الوصفه اللي تابعتوا معايا جميع المراحل ديالها، ميني باغيت معمر بالسبيناخ وبالكبده ديال الدجاج. كنتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوا الوصفه ديال اليوم وتبعتوا الفيديو معايا كامل وتشاركوه مع الناس اللي عزاز عليكم. وهكا كيطلعوا. كنتمنى ان شاء الله نتوما جربوهم ويجيوكم زوينين ورطبين. كنتمنى ان شاء الله الفيديو يكون عجبكم، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.